السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم جايب لكم فيديو جديد. طبعا اليوم عندنا طريقة تحويل السوق من عربي الى امريكي. اول شي تدخل على سوق بلاي، تبحث على برنامج اسمه هولاي، تبحث عليه، راح يطلع لك اول برنامج مجاني في اب ان هولاي. هذا البرنامج يحول لك من سوق عربي الى امريكي. انا طبعا مثبته، انتو لازم تثبتونه اول شيء. وثاني شيء نروح للضبط، تدخل على المزيد، تقول له مدير التطبيقات، تبحث على متجر بلاي، تضغط عليه. تقول له مسح البيانات، موافق. انه بتخرج وتدخل على برنامج هولاي، تدخل على برنامج او متجر بلاي، تقول له فتح، تقول له اثق بهذا التطبيق. طبعا لازم تنتظر 5 دقائق او اقل حتى يتم الفحص. طلعت لنا هنا علامة مفتاح، اذا طلعت لنا علامة المفتاح معناته انه السوق صار امريكي. طبعا هو شوي يطول بالتحميل. قل لهم قبول، وصار سوقنا امريكي. وشباب اذا عجبكم الفيديو انطونا زر اللايك والاشتراك. شباب احنا حننزل شروحات، يعني ننزل شروحات حتى تعجبكم الفيديوهات. احنا همين راح ننزل العاب وراح ننزل تحشيش ان شاء الله. ومع السلامة.